أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أجرني من النار. اللهم اغفر لي وارحمني. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. يا أرحم الراحمين. إن ربي لسميع الدعاء. اللهم أجرني من النار. اللهم اغفر لي وارحمني. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. يا أرحم الراحمين. إن ربي لسميع الدعاء.